قلت لي شو صار بطميرة؟ لك طميرة شو لك نمس؟ كمالية الحارة مو قاضينا كلها لشغلة الطميرة. لك ما حدا مصدق انه في طميرة من اساسه. معلوم ما بده يقبضوها، شو بده يقبضوها؟ ما كل واحد مخبي طميرة لحاله ببيته، كل واحد عنده خابية ذهب مخبيها تحت البلاطة، شو بده يقبضوها؟ اسمعني مس، فياض بزمانه الله يرحمه لما كان ساكن بالبيت دور على طميرة ما لقاها. الواوي بذات نفسه بحبش كل الحيطان وحفرها وما لقى الطميرة. تكي تكي تكي، شو ها؟ شو قلت؟ الواوي؟ لك ايه الواوي، شب سكرته ابو ضايو معدل رحمة الله عليه، يا سيدي بزمانه اتعالق كرمالي بنص ساحة حارة الضبع مع العقيد معتز. احكي لي عنه يعني مين الواوي؟ شو شكله؟ شو أوصافه؟ الواوي شب مربوع قبضاي وبعينه في ضرب وبيقلش على رجله رحمة الله عليه، بس ليش عم تسألك نمس؟ ليش؟ شلون مات الواوي؟ قتلوه حارة الضبع. يا باطل يا باطل على الحكي العاطل، ولك الواوي مات، شو بدك انت؟ لك شو بك لك نمس؟ شو بك شو صار لك كأنه لبسك جني؟ يا باطل ياسين مات، ياسين مات، لك يا باطل. لك شو بك لك نمس؟ بقول لك الواوي بتقول ياسين. قل لي لشو؟ شو أنا بالميمون؟